أزول مرحبا يسون يا سيما نون إثيكلت نظام الساقي كولا ثغايد غارون سواطاس الحوايج يعني بوغ وين دار روتين كان كذا مشطوح أمشي تساعدي ثمطوث يعني يتغيمين كخام النهار يتذ كخام او ميم طون بوغ وين دار لا روسيت مع رز سباذنجال اش كيت اكيد سباين كوبيرتي ديالي صغار تركيا مشيت سباين ديال ريستورانسن او نديني la recette تقميريتين اتستثفام واد سيموك كخام نون ان شاء الله يا ربي هذا كنت عجب. بهذا النهار شباب وليت ليكم كولا وليت ليكم بواحد الفيديو قمة في الروعة. اليوم جبت لكم روتين كيف تقضي المرأة الماكثة في البيت نهارها مع شغل، en même temps جبت لكم واحد الوصفة تاع أرز المطاعم التركية بنينة بالبزاف. نقول لكم ما طلعتيوش هذه الوصفة خاطرش بنينة بنينة، ما على قد ما نحكي لكم عليها قليلة خاطرش قمة في البنة روعة. Donc هذه الوصفة سهلة surtout العاملة، المرأة العاملة كي تجي عيانة من الخدمة ما تحير واش تطيب، ننصحك بهذا الوصفة البنينة والجميلة. Donc كما كتوايم فهمتو تغيمين ديك خام toujours افوسيس دا افوسيس دا. donc كيني وقفيا فذوك سبيقي القاذا ثاكوزيت طريبيا. donc سير دوك مخني ويا يقدر إذن وسير كل حواي ريغ كل سنة كانيس سيسينا كوماساغ la recette ينو. حبيباتي انا نسمي المرأة اللي تقعد في الدار كالنحلة، voilà النحلة تطير من مكان الى اخر. donc انا كي نوض الصباح لازم نبدا بالكوزينه نقيها وباش نبدا نطيب الفطور دائما هكذا. donc نغسل كامل هذوك المواعن. Donc حتى اليوم نحكي لكم غسلتهم في الليل، بصح كي نوض الصباح حكيت كامل هذا l'évier، حكيت كامل حيوض المقابلة هذاك البلاصة اللي نخدم فيها، ومن بعد عاود كامل غسلت هذوك المواعن خاطر حسيت روحي بلي قستهم بالصابون. Donc عاود كامل غسلتهم، رديت الكوزينة تشعل، ومن بعد رحت واش درت؟ طيبت الفطور تاعي اللي ننصحكم تتبعوه حتى الاخير وتشوفوه خاطرش جا بنين، جا هايل، يستحق التجربة. voilà مي كتويم حكا دوك la place ني عندها قدشا كلي l'évier potager حكا دار كلي سار دوك يحويا وغازن دوك ثير malgré سار ثنوك يا شام يحوز ثنوك سلومو ما كتحكو. donc عاود غازن دوك ثير ذا اريخ نقدران اما كتويم ذا كاع نتحكو. ومن بعد سينا مكفي كلي اريخ ثنوك قدران bien يحويني. وبعد سينا كواسطيغ اد سوجدا la recette ينو يوساكي. donc هي ما بروم دار ذاكي غير ثلا كان like وقبيان كما la recette نا يتو ثلا commentaire يدي ساين ال moral وندينيغ كمية la vidéo. ان شاء الله يا ربي la vidéo بوساكي اكون تعجب. حبيباتي لو وصلتوا لهنايا ما تنسونيش بالدعم برك وال commentaire شباب اللي يطلعني ال moral واللي يشجعني ويحفزني باش نجيب لكم فيديوهات شابه ومحفزه تاني. Donc نبداو على بركة الله الوصفة تاعنا لنهار اليوم. ثورة ذاكي هانكفي غير كلي كل شي غايسن كانيز الحوايج قدران ثورة ادن زويرات ديال la recette ينو. donc ذاكي la recette باساكي حواجا ال poulet ناغ زمان ما تخمم كان ال blanc يمكن نساغ ال blanc سكمي سخمع les cuisses اري غاس الزيت تاجامبوت جيختنا قيون واحد سن ذي الجهة دماغ أضفسي غاري ديك تيشيرت اري ديك الكركم اري ديك راس الحانوت إفيفيا فركان أكوذ طوماطيش تبواط. سي الجهة النظام أرابيغد تا طوماطيش و mélanger كلش وثراغ أرداخي ال poulet ني إواكني أذيقيو. حبيباتي هنايا في الوصفة تاعنا في الحقيقة نسحقو صدر الدجاج، بصح comme كولا ما عنديش صدر الدجاج حكيت حكمت افخاذ الدجاج الفخذ، وبعد حكمت شوية زيت كولا تطيب بزيت الزيتون وشوية وجامبو خليتهم يتقلاو. ومن جهة اخرى حكمت طوماطيش ثوم راس الحانوت فلفل كحل والكركم، خلطت كلش وشوية ملح، خلطت كلش وبعد زدتو في هذيك الصلصه. وبصله صغيرة. هذا ما كان. سي الجهة نظن ميري غسميس la sauce ني غاث تبوا مي تسوايا مثقيه يركلي ارث سامان حالا ما يغم ال poulet ني سينا ذي بسياقيس. سي الجهة ثانية نطفى روز روز طفث la quantité ونهوان سينا ارثس تفصل تكثويم تيزمو كاكاكيا شوية الملح اكو راس الحانوت شوية الكركم ذايقي كان وخيضت كلش. تسينا اجثت اذي حمار مي تويام يفدي la couleur تسينا الجهة غترمماني اذ حمون وتزت يقيم مشت شت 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 بمن المثويا مع روز نون يبا ذيك التاكيا هي قاروز نون اذيب اخاطر نينت نحوجي تذيب خاطر نينتو نحوج راه la sauce الساكس نترايا la sauce c'est pour ça ايكي قذيب اروز نون. حبيباتي كي تشوفوا la sauce تقلات خلاص ومن بعد زيدوا لها مرقوها قسم يتغطى هذاك الدجاج برك، ومن بعد خلوها تطيب على غرضها. ومن جهة حكموا الروز ماشي بالكيله، حكموا la quantité اللي تحبوها نتوما، ديروا لها بصله شوية كركم شوية راس الحانوت، ومن بعد واسمو خليوها تتقلى. انا درت لها شوية زيت الزيتون وجامبو، وبعد خليتها تتقلى. كي تشوفوها تبدل la couleur تاعو هذاك الارز تقلى مليح، مرقوه بالماء. كل ما تشوفوا هذاك الماء راح زيدوا الماء حتى يطيب هذاك الارز. هذا المرة نسحقوه يطيب خاطرش شوفوا كي تشرب كامل هكذا الماء لازم تزيدوا له الماء حتى تشوفوا حتى تذوقوه وتلقاوه طايب. voilà ان شاء الله فهمتوني. وبهذه الطريقة الارز تاعكم يجيكم بنين. كي تشوفوه خلاص طاب حكموا ملعقة زبدة ومن بعد ذوبوها كامل في الارز، خلطوها مليح وغطيوه خليوه يكمل الطياب مع هذاك البخار. voilà وشوفوا كل حبه راح توحدها. هنايا الرز تاعي طاب، شوفوا كيفاش خرج ما شاء الله. سيسينا ني غد ميكسوا يوك روز ني غادا ستانو ماما ميكسوا غاستانو ماما حالا ما يبا روز ني ديك كي نحوجي تذيب. ومن بعد سيسينا ميكبا اسلم ثا جايت la margarine وتجمع تغمم ما ذي سو امني قيمن. voilà سي الجهة نظن مثوايا مع دبت سباغ ذي الزيت ما كهتوايم سباغ ثوك ذي الزيت بيغ 42 سباغ ذي الزيت ال poulet ني دماغ تسفتو تساخ دمعت شوية ال fromage râpé ديال ال plat ال four دمعت شوية la sauce اتسرسخ في لاس باذنجاني après. voilà حبيباتي هنايا الباذنجان قطعته على زوج، طيبته في الزيت كيما نطيبو les frites normal، ومن بعد تشوفوه كيفاش طاب ذاب. ومن بعد بالملعقه نحكموه الوسط هذاك اللب تاعو لازم نفتتوه كامل هكذا، ومن بعد نحطو هذاك الدجاج المفتت، ومن بعد ندردرو فوقو شوية جبن، ومن بعد نحطوه في la sauce وندخلوه للفرن باش هذاك الفرماج يذوب la sauce تعقد لنا ما شاء الله الله الله. voilà نعد ال poulet ني راهي الدمامات تسفتو السم سيسينا سترم افرماج ما كثويام. voilà سترم فرماج سفلى، ومن بعد سيسينا غترم على la sauce ني دي la sauce ني وتشرت هاد la sauce شوية la sauce القا كان plat سيسينا خاطر كلشي يبا donc يحوج راه طاس la sauce خاطر باذنجان déjà يبا ال poulet ني يبا donc تحوج مع طاس la sauce سيسينا مي تستعمر مكاكاكي غتستعمل على خير ال plat ني وتتقادم كان سياقي ايوا كني غترم ديسو شوية سي la sauce ني و ادي في الفروماج ني. voilà حبيباتي كي نوجدوها هكذا نحطوها في ال plat، ومن بعد نحطوه نبلاسيهم كامل نديروهم كامل، وبعد نحطوه في ال four مشعول لاقصى درجه خاطرش كلش طايب. donc نسحقو برك هذيك la sauce تعقد وهذاك الفرماج يذوب، ومن بعد voilà تستفوهم كامل هكذا، بعد تدوهم من ال four باش يكملوا طياب التم. وبعد درك سامحولي درك نخرجوهم من ال four وتشوفوا النتيجة النهائية لطبق تاع كولا تاع نهار اليوم. voilà voilà مثل نقعدو كاكاكي سيسينا غاثنا ال four juste دينكيض كان la sauce ني ودي في الفرماج ني هذاك ال plat غي واساكي سمح في كان وندفكي غا وندسناث غا روزني ام كي ديفا كاكي parce que بضنت سي لاكو يسوفاني ياقي. donc والله كيفان كلش يفغد ضزيدان. ان شاء الله يا ربي تسيم la recette تاعي زرا بليك وتندم مالا خاطر la recette بنينه اطاس. حبيباتي، هاي لك النتيجة الأخيرة تاع الوصفة تاع نهار اليوم، خرجت قمة في البنة وروعة. سمحوا لي برك ما وريت لكمش شكلها كيفاش خرج هذاك الارز، كل حبه راحت وحدها خاطر وصلوا من المسيد جاو جيعانين، donc كلاو لي كلش على ضربه، ما خلاونيش حتى نتصور كما ينبغي. donc نقول لكم ننصحكم تجربوا الوصفات تاع نهار اليوم وترجعوا لي بالاخبار. donc نقول لكم خليتكم في امان الله، الى فيديو اخر ان شاء الله. donc la recette اكيا ايڨبنن اطاس ويساكن تجاغو ونديني غجيكم دي لامان دي ثلويث ارتكلتنا ان شاء الله.